السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني أخواتي محبي فتح حسان وقناة فتح حسان، تبارك الله عليكم، ونتمنى أنكم تكونوا بخير وعلى خير نتوما ووليداتكم والعائلات ديالكم، والصحيحة ديالكم تكون في أحسن ما يرام. كنتمنى الله سبحانه وتعالى يحفظنا ويحفظكم من كل مكروه، ويحفظ جميع المغاربة داخل وخارج أرض الوطن من هاد الفاجعة ديال كورونا. والله يجازيكم بخير كالعادة. الالتزام بتعليمات وزارة الصحة ووزارة الداخلية، والزموا بيوتكم. وبنادم ما يخرج إلا للضرورة القصوى. إخواني أخواتي، غادي ندوزو ان شاء الله نهضروا شويه على الكينتي ديال اليوم اللي كان جد ممتاز، واللي توفقنا فيه وحطينا ان تيرسي اون اوردر في الستة الاولين في لا سيليكسيون ديالنا. ان تيرسي اون اوردر اللي دار تقريبا 25,000 درهم اون اوردر، وحطينا ان ديزوردر اللي كان لوردر ديالو نية اللي هو دار بامال دارجون. فكنقول هنيئا للاخوان والاخوات اللي استفدوا، وكنقول الاخت اللي خلات لي الميساج في اليوتيوب، كنقول لها اختي بالصحه والراحه وكتسهلي كل خير انتي وباقي الاخوان اللي استفدوا. كنقول لكم تبارك الله عليكم، وانتم اللي كتشجعونا باش حنا باقيين خدامين وكنديروا هاد لي فيديو هادو. وكنقول لذاك الشخص اللي هضرنا عليه اليوم، كنقول له ها انت اخي الكريم، عطي انت هادشي اللي كنعطيو للناس عطيه ليهم انت. هادشي اللي عطيناهم اليوم وهاد السيمانه هادي يمكن لك تفضل انت وتعطيه ليهم، وجبد من جيبك واعطيهم. فلا للحسد ولا للضغينه، حنا ما كنديروش شي حاجه اللي هي سميتو خلف القانون. حنا بالعكس كنساعدوا الاخوان ديالنا باش يستافدوا بحال اللي استافدوا اليوم، كنقول لهم بصحتهم وراحتهم، وما عطيتهم والو من جيبي. وهذا هو الشعار ديال القناه ديال فتح حسان تيرف. الشعار ديالها هو ان بنادم يربح ما يخسرش. دونك كنقول هنيئا الاخوان ديالي والاخوات اللي استافدوا اليوم، وكنقول لك اختي بالصحه والراحه وتسهلوا من عندنا كل خير. وهذا الشيء كامل كيرجع للدعم ديالكم والتشجيع ديالكم للقناه ديال فتح حسان والفتح حسان شخصيا. كيف ما شفتوا اليوم لاريفي كيفاش كانت بالنسبه لابواط نوار، العلبه السوداء ديال فتح حسان عطات جوج ديال لي نيميرو اللي هما الأونز والطروا. لا سيليكسيون كانت جد ممتازه، حطينا السيس في الراس جا في الراس، هاد 10 هاد الطروا. دونك دون لي 6 بروميي كاين ان اوردر ديال التيرسي اللي دار الخير والبركه. بالنسبه للكاط عندنا وكنا قدمناه. بالنسبه للأونز ها هو لا ديرنيير مينيت قلنا لكم 10 ها هي. ها الأونز ها 10. انا كنشجع راسي كنقول برافو فتح حسن، لان هنا الاوردر ما كاينش كتبت عليه كحل. هي هادي لاريفي 6/10/3/11/4. هنايا اوردر ديال تيرسي اللي طاح عندنا ها هو ديزوردر ديال كانتي ها هو
بونيسات كات إلى آخره. على أي بالصحة والراحة لجميع الإخوان والأخوات وليزابوني ديال فاتي حسان. إذا غادي ننتقلوا إن شاء الله للتحليل ديال الكينتي ديالنا ديال غدا، اللي غادي يكون في 29/3/2020 في ان تيران اللي هو عاوتاني جديد علينا، اللي سميتو اوسترسواند. غادي يكون في السويد 2640 متر، حتى هو كما قلنا دير بحالو بحال فانسن اون دير. كورد اغوش، الديبار غيكون اوتوستار، غيكونو 12 ديال لي باردون. لا ريونيون كورس 9، الديبار غيكون مع الخمسة قلق سمين، سيتادير 16h48، الساعة 4:48. دونك غادي ندوزو خواتاتي التحليل ديالنا ديال الكورسة، اللي غادي يكون كالآتي. وغادي نبداو بالرقم 1، لو نيميرو 1. هذا هونغر عنده 8 ديال السنوات، شوفال ريغولي، جامي في سو تيران، معمرو دار هاد التيران هذا، مي إلا في هاد لا ديستانس هادي، دار هاد المسافة هادي 2 ديال المرات 2 فوا، تبلاصا فيهم. ديفيري دي بوستيريور بور لا بروميير فوا، محيدينلو الصباط من الأمام، 2 الأماميين. عندو نيميرو 1 ديريير لوتوستار، وهاد نيميرو 1 إلفا لوي سيرفير، غادي يجي معاه اون برومي بوطو، اون بروميير لين. دونك غادي نحتفظو به بور اون بلاص او اون سيربريز في لا سيليكسيون ديالنا ان شاء الله. غادي ننتقلو للنوتر شوفال اللي هو الرقم 3. هاد الرقم 3 لو نيميرو 3 هونغر عنده 6 سنين. روفيان ريغولي، رجع ريغولي بعد ما كان شويه مضعضع. ديفيري دي زونتيريور بور لا بروميير فوا، محيدينلو 2 ديال الصبابط من الجهه اللورانيه. ديجا دار هاد المسافه في هاد التيران هذا مرة وحدة كانا. عندو ان بون نيميرو 3 ديريير لا فواتير، دونك غادي نحتفظو به في لا سيليكسيون ديالنا بوغ اون بون بلاص. غادي ننتقلو للنوتر كونكيرون اللي هو الرقم 4. هاد الرقم 4 لو نيميرو 4 سي ان هونغر عندو 6 ني با ريغوليي، مي دار هاد المسافة مرة وحدة في لو 25/12/18، في لو 25/12/2018، ولكن في ان اوتر تيران، ماشي في هاد التيران هذا، جا 4. غير هو بيان بلاصي ديريير لوتوستار نيميرو 4. دونك غادي نحتفظو به في لا سيليكسيون ديالنا، ونتمناو انه يجي بارمي لي 5 ويدور معنا شويه بحال اليوم. غادي يكون 100%، غادي يكون ان اوتسايدر ولا ان توكار. ما عرفتش بالضبط لي كوت، مي انا حيت ما كنقلبش على لي كوت ما نكذبش عليكم، وما كنشوفش لي كوت بشحال غادي. دونك غادي ندوزو للنوتر كونكيرون اللي هو لو نيميرو 5 الرقم 5. هذا شوير في شي شويه، عنده 9 سنين. هونغر عنده 9 سنوات 9 ريغوليي، مي افيك اون ميوزيك ادون دوسي. واخا هو ريغولي ما كيديسكاليفياش،
مي لا ميوزيك ديالو مرة سيزيام، مرة سانكيام، مرة تروازيام، مرة بريمي، مرة دوزيام، مرة اونزيام، مرة ديزيام. يعني ما عندوش واحد لا ميوزيك اللي هي ستابل. n'a jamais fait ce terrain، ما عمرو دار هاد التيران هذا، مي il fait cette distance. هاد لا ديستونس كيديرها ودارها بزاف ديال المرات وكيتبلاصا مرة بيان بلاسي ديريير لوطوستار، ديريير لا فاتور، عندو ان بون نيميرو 5. كنظن هاد لو 5 هذا ما غيكونش عاوتاني عند كلشي، مي فاتي حسن غادي احطو في لا سيليكسيون ديالو ونتمنى انه يكون بارمي لي طروا، علاش لا. غادي ننتقلوا لان نوتر كونكيرون اللي هو نيميرو 6. هاد لو نيميرو 6 سي اون نانا عاودة فمال، عندها 7 سنين، ريغوليير يعني معقولة. هاد لا كورس هادي غتكون هي لا تروازيام كورس ديالها من بعد ان بريك ديال 6 موا، يعني كانت موقفة 6 شهور وهي مريحة مع راسها مبرعة واكلة شاربة، ودارت 2 كورس، وهادي لا تروازيام كورس عندها من مور لا رونطري. ديجا دارت هاد المسافة في نفس التيران وكتبلاصا، عندها ان بون نيميرو 6 ديريير لا فواتور، عندها ان بون بيلوت. إريكسون راه معروف، عند إريكسون راه كيجي حتى لفانسن. يعني إلا كانت هاد لي دو كورس اللي دارت وجدوها شي شوية وهادي لا تروازيام، يعني وصلت واحد 80 85 حتى 90% بالنسبة لي كاباسيتي ديالها، راه ممكن تكري اون سوربريز وتكون بارمي لي 5. نتمناو انها تكون بارمي لي 5 ان شاء الله، وغادي نحطوها في لا سيليكسيون ديالنا. غادي ندوزو لان نوتر كونكيرون، وهي غتكون كونكيرونت حتى هي الرقم 7 لو نيميرو 7، حتى هي نانا فمال، عندها 5 سنوات، ريغوليير معقولة، ديفيري دي 4 بور لا بروميير فوا. جامي في سو باركور دون سو تيران، ما عمرها دارت هاد المسافة في هاد التيران هادي، مي دارت المسافة مرة وحدة وجات فيها دوزيام. دارت هاد المسافة مرة وحدة في تيران آخر وجات دوزيام. عندها لو نيميرو 7 ديريير لا فواتير، ستا النيميرو لي جا على الاكستيريور، يعني على هي الاخرى غتكون بالنسبة لي زيل الليل ديال لا دروات غتكون هي الاخرى. الى ديباسات هاد الرقم هذا وتبلاصات بارمي لي شوفو دو تيت فلوطون او بورتان، يعني فلوطون اللي هو واحد هذا ان طون اللي هو مزيان، ممكن تكري لا سيربريز وتجي بارمي لي 5. دونك نتمناو انها دير دي بروغري وديباسي هاد لو نيميرو 7 اللي عندها الاكستيريور وتكون في لاريفي بارمي لي 5، علاش لا، ونتمناو ذلك. غندوزو ديريكتومون ان شاء الله لان نوتر كونكيرون اللي هو لو نيميرو 9. نقزنا داك الويت مي غادي نهضرو عليه، واخا نقزنا غنهضرو عليه واحد شويه ملي نساليو التحليل ديالنا، غادي نهضرو على داك الويت. غادي ندوزو لو 9، قلنا ستان هونغر عنده 6 سنين، ريغوليي مي با تو طافي، يعني ريغوليي نص نص، ما عمرو دار هاد التيران هذا، مي دار هاد المسافة في دي زوتر بوديوم وكيتبلاصا فيهم.
مرة، يعني كيتبلاصا فيهم مرة. هو سيريوه في الحقيقة، هاد العود هذا راه سيريوه. لو سول بيمول تا هو اللي عندو هو هاد لو نيميرو 9 جا في الدوزيام لين، غادي يخرج من مور لو 2، وداك لو 2 ما حطيناش حنا في لا سيليكسيون ديالنا. يعني هاد لو 9 غيتعذب شي شويه، ولكن الى استطاع انه يدير بلاصتو، يعني مع لي شوفو دو تيت قبل لا لين دروات، راه ممكن يكون في لاريفي بارمي لي 5. دونك غادي نغامرو به وغادي نحطوه في لا سيليكسيون ديالنا، وممكن هاد النف يمشي فافوري لان مغنيين به بزاف. غادي ندوزو لان نوتر كونكيرون اللي هو لو نيميرو 12. هاد 12 هذا هو عود زوين، سيريوه حتى هو معقول. جا في الدوزيام ليني، هذا هو المشكل اللي شي شويه اونبيطون، يعني مخربق الشغل. مي الى دار دي بروغري راه غيقدر يتبلاصا. لان الكوري ديالو لونطرينمون ديالو مزيانين، الناس اللي عندهم في المستوى. دونك الى تا هو ديباس هاد الاعاقه ديال الدوزيام ليني، راه ممكن انه يكون في بارمي لي 5. علاش لا؟ قلنا ما هضرناش على داك لو نيميرو 8. هذاك لو نيميرو 8 ما حطيتوش انا في لا سيليكسيون، مي حطيتو في لا سيربريز. هو ستان شوفال دو كلاس، يعني ما عند بنادم ما يقول فيه شوفال واعر. المشكل ديالو الكبير، ماشي المشكل الصغير، المشكل ديالو الكبير هو انه من 2018 ما جراش. هو كوري زوين ديال بريغ، راكب عليه بريغ نيت، وكنعرفو بريغ ستان بون بيلوت، حتى هو كيمشي لفرنسا، حتى هو كيلعب في فرنسا، كيجري في فرنسا، يعني كيدير كاع لي تيران في فرنسا تقريبا، من فانسن الاونغان، المهم كاع لي تيران كيديرهم تقريبا. ستان بون بيلوت والكوري ديالهم مزيان. انا قلت لكم المشكل اللي عند هذا العود هذا دو كلاس هو مده ما جراش، وهذا المشكل اللي ما خلانيش حطيته في بارمي في لا سيليكسيون ديالي اللي حطو في لي سيربريز. لان هذا العود هذا كون كان واقف مثلا غير شهرين ولا 3 شهور ولا حتى 4 شهور كاع، كنت غادي نحطو في لا سيليكسيون ونقدر نحطو لقدام. مي باش ما جراش من 2018، هذا هو اللي خلاني انني نحطو بارمي لي سيربريز. وما نعرف بنادم اللي الدراري صحابنا اللي غاديين يقصروا هذا ممكن انهم يلوحوه من مور الاكس، واللي عنده كما كنقول دائما الكبده قويصه بغا يدخلوا لداخل اللي يدخلوه، ما كيبقى دائما الراي ديالكم. اذا هنا كنكونوا اخواني اخواتي قد انتهينا من التحليل ديالنا ديال الكورسه ديال اللي شوفوا ديالنا ديال الخيل. دابا غادي ندوزو ان شاء الله كالعاده لا سيليكسيون ديالنا، وغادي ندوزو لا بواط نوار، العلبه السوداء ديال قناه فتحي حسن. غادي نبداو بلا سيليكسيون ديالنا اللي غادا تكون كالاتي. اون تيت حطينا لو نيميرو 3، 1 5 4 7 9 6 et 12. أعيد 3 1 5 4 7 9
6 و12. أعيد: 3 1 5 4 7 9 6 و12. بالنسبة لاسيربريز كما قلت لكم لويت. بالنسبة لا ديرنيير مينوت كانت عندنا اليوم 10. هي اليوم غتكون عندنا هي لو نيميرو 7. بالنسبة لا ديرنيير مينوت غتكون هي الرقم 7. بالنسبة لابواط نوار ديال فتيحة حسان العلبة السوداء ديال قناة فتيحة حسان تيرف غتكون هي 3 7 8 9. أعيد: 3 7 8 9. أعيد: 3 7 8 9 بالنسبة لابواط نوار العلبة السوداء ديال قناة فتيحة حسان تيرف. إخواني أخواتي، كنتمنى لكم الصحة والعافية، ويحفظنا الله ويحفظكم من كل مكروه، ويحفظ بلادنا ومن يحفظ بلادنا من كل مكروه، وجميع المغاربة سواء داخل أو خارج أرض الوطن. وكنشكر كاع الناس اللي كيشجعونا ويشجعوا القناة ديالنا سواء داخل أو خارج أرض الوطن. وكذلك tous les turfistes du monde qui nous encouragent. دونك خوتي خواتاتي، دعواتكم كالعادة الفتح حسن، وتشجيعاتكم ودعمكم للقناة، قناتكم قناة الأصدقاء، وكنتمنى لكم التوفيق والله يجيبها سمينة، والله يرزقنا ويرزقكم بالصحة والسلامة والهنا والرزق. تبارك الله عليكم، والسلام عليكم ورحمة الله.